الضبطيه القضائية راهم يعيطوا لنا، يقول لك تاسوا يدوا العون الجمركي الى مستوى يدوا السونترال يسمعوه. دوك انا نتاسس ولا نسمع؟ ما يسمعنيش انايا، انا راني ممثل ادارة الجمارك، اسم امك، اسم الاب تاعك، اسم مانيش عارف، normalement لا. كاين قضية، كاين الاخر عاي يلغوا الادارة الجمارك، راها تمثل ادارة، هاد الاعوان راهم يمثلوا ادارة، راهم ماشي يمثلوا نفسهم. هذه النقطة الثانية. شكرا.